وكتير حاسة مشروب حيخليكم تتخلصوا من القحة نهائياً. حقلكن باختصار شو منافع الكينا. بكل أنحاء البيت. هيك فريش. ما تنسوا افتحوا الشباك. كتير تعبانة وكتير حاسة حالي مريضة ومش عارفة إذا كورونا أو ميكرون إنفلونزا مش عارفة. فشو الحل؟ الحل عندي. مرحبا يا حلوين، أنا ديما. تعرفوا هلأ فصل الشتاء. بفصل الشتاء طبيعي يصير معنا زكام أو فلو، وكمان في عنا نحن أصلاً متواجد الأوميكرون وثاقبت كلن تقريباً نفس العوارض. يعني في عنا التهاب بالحلق، قحة ناشفة، سيلان بالأنف، وجع راس، تقريباً كلن نفس العوارض. أكيد واحد أكتر من شوي من الثاني، بس مبدئياً العوارض نفسها. فبكل الأحوال انتو أول شي لازم تعملوا PCR لتشخصوا الحالة، وكمان تعملوا قصص اللي حعلمكن إياها هلأ كرمال تعززوا جهاز المناعة عندكن وتحموا حالكن من كل هدول العوارض. كومنت اليوم هو لرانيا. نحن يا رانيا كمان منحبك كتير. كتروا هالتعليقات وعملوا سبسكرايب للقناة. هلأ خلونا نبلش. أول شي نحن لازم نعمله لما نبلش نحس إن العوارض بلشت تبين، لازم نحط إجرينا بمي سخنة ومعها ملح خشن. ستة كانت تقلي عنها، يعني تخيلوا قد ايه قديمة بس كتير مفيدة. أول شي بتعمله بتحفز الدورة الدموية بالجسم وبتسحب من الجسم السقوعة، يعني البرد، يعني عوارض البرد، بتدفينا من جوا. من أحد أهم النقاط إنها بتخفف الستريس وبتريحنا من هالعوارض اللي عم نحسها. هلأ صار وقت المشروب السحري. هيدا المشروب بضمنكم إذا بتعملوه مرتين بالنهار تشربوها منو طيب، بس تقلكم من هلأ، بس حيشيلكن أي عوارض حتحسوا فيها وحيشيل السعال والقحة الناشفة وألام الصدر. عم بتذكركن أنا شو حللي بوقتها. كل عوارض الفلو شلي إياها مرتين بالنهار على فترة أسبوع تقريباً. مش طيب، بذكر مخارب اشربه، بس كتير منيح. انتو بحاجة لملعقتين ينسون، لحامض ولزنجبيل. بتحطوا الملعقتين ينسون وبتزيدوا عليها الحامضة بعد ما تكونوا غسلتوها منيح وقصيتوها، بس أهم شي تكون القشرة بعدها موجودة، وبتزيدوا عليها زنجبيل. أنا هيك عملت لأنه قشرة الحامضة كتير مهمة وهي عامل فعال بهيدا المشروب. مش طيبين مثل ما شفتوا ردة فعلي، مرين كتير بس عن جد مفيدين. كرمال هيك هاي بشربها كلها، بشرب وحدة تاني خلال النهار. وهلأ حخبركن عن طريقة كمان ستي عطتني اياها وكتير بتفيدني، وانا اكيد بتفيدكن كمان لإلكن. هي مطهر الجو ومطهر للنفس والصدر. بنفس العشبة حنعملهم بس طريقتين مختلفين. اول طريقة نحن بحاجة لعشبة الكينا او نبتة الكينا. بدكن تنقعوها بالمي وتغلوها لمدة تقريبا دقيقتين. تحطوا على راسكن منشفة وتطبوا راسكن فوق المي المغلية اللي فيها كينا وتتنفسوا. حتنظف مجرى الهواء اللي عندكن اياه وتخفف السعرة وتخفف نزلات البرد، وحتى حتحسوا انه تحسنتوا. كمان الكينا بمي مغلية بتستعمل كمطهر للجو، مثل ما عم بتطهرنا النفس بتطهر الجو. نعم، في عالم بحطوها بالبيت مع مي سخنة وبيتركوها تغلي بالبيت، بيفتحوا شبابيك كرمال يطهر الهواء الموجود. اصلا انتو لما يكون عندكم فلو او تعبانين او انه عندكم سعال، بحاجة دايما ما تسكروا على حالكم، بحاجة انه تفتحوا الشبابيك. فاعتمدوا هيدي الطريقة وكتير مفيدة لإلكن، لأنه الهواء المحيط فيكن انتو مرضى كتير مهم لكيف أو أمتين تتحسنوا. حقلكن باختصار شو منافع الكينا. الكينا بتخفف الاحتقان بمجرى الأنف، كمان بتخفف السعال، بتخفف الالتهابات، بتحسن صحة الرئة، هيدي كتير مهمة لما نكون نحن عنا فلو أو حتى أوميكرون، وكمان شغلة بتخفف وجع الراس.
فاذا حتى عندكم وجع راس بدون عوارض الفلو اعتمدوا هيدي الطريقه وحيروح عندكم الوجع. وكمان معلومة مهمة وخصوصي بعصرنا هلا، هيدي العشبة بتقوي لنا المناعة ولازم تكون مناعتنا قوية تما نلقط كتير أمراض. حتقولوا لي معنا عشبة الكينا يا ديما، شو بدنا نعمل؟ كيف فينا نعمل مطهر للجو؟ أنا حخبركن، انتو بحاجة كحول سبيرتو يعني، وبتزيدوا عليها أي زيت معطر بدكن إياه. هلا شعري بتزيدوا أي زيت معطر انتو بدكن إياه. افتحوا القنينة، 1 2 3 4 5 يمكن صاروا 6، ما بيأثر، أنا بحب العطر يكون شوي قوي، وبرشها بكل أنحاء البيت هيك فريش. ما تنسوا افتحوا الشباك. حخبركن هلأ شو ما لازم تعملوا لما يكون عندكن عوارض الفلو، كورونا أو أوميكرون. ممنوع تشربوا قهوة، سمعتوني، ممنوع تشربوا قهوة. استعملوا شي تاني مصدر للكافيين، فيكن ما بعرف شاي، تشربوا شي تاني سخن بس مش كافيين، كرمال الكافيين القهوة بضروكم وبتعبولكن جسمكم. الأكل اللي فيه زيوت صبايا بعدوا عنه، يعني مقالي حاولوا اعطوا جسمكم اشياء سهلة الهضم كرمال ما يتضايق او ما يعمل طاقة زيادة، ما هو اصلا تعبان، فليه نحن بدنا نزيد التعب عليه؟ نبعد عن المأكولات الصعبة الهضم، ناخد قصص مثلا لبن، شوربة، رز مع لبن، قصص خفيفة ما بيأثر كمان، يعني هيك بتخففوا شوي شوي عملية الهضم عندكم كرمال تريحوا جسمكم. ولما يكون عليكم عوارض الفلو بليز بعدوا عن المي المسقعة وعن المشروبات المسقعة الباردة. حاولوا تشربوا وتكتروا من شرب المي الفاترة روم تمبرتشر أو شاي، يعني قصص سخنة، هيدول بدفوكن وبيشيلوا المرض من جوا لبرا. خدوا هيدا الوقت لنفسكن، ريحوا حالكن، حبوا حالكن بهيدا الوقت، لأنه بتعرفوا الحياة عم تكون ركض بركض ودايما مشاغيل. يعني إذا ما كنا بالدوام بنكون بالدراسة، وإذا ما كنا بالدراسة بنكون عم نحضر لنا امتحان، يعني دايما الحياة ركض بركض. فخدوا هذا الوقت، وقفوا، ارتاحوا، هدوا حالكن بصحتكم العقلية الجسدية بكل شيء، ودلعوا نفسكن وارتاحوا، ما بيأثر. انعزلوا عن هالعالم، خدوا طاقة إيجابية من نفسكن وبترجعوا جداد نشيطين وما في مرض وما في فيروسز وكلكم إيجابية. وهيدا كان فيديو اليوم. إن شاء الله ما حدا بيستعمل هيدا الوصفة، بس لازم تكونوا بتعرفوها بحال حدا أو لا سمح الله صار عندكم أحد هيدول الفيروسز أو تعبتوا شوي وصار عندكم أحد العوارض. حطوا لي بخانة التعليقات شو بدكم تشوفوا فيديوز جديد، وأنا بشوفكم بغير فيديو. بس قبل ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة، تضغطوا زر الجرس، اعملوا لنا لايك أو متابعة على كل السوشيال ميديا بلاتفورمز، ونزلوا تطبيق جمالوكي. هلأ صار فينا إلكم، بشوفكم بغير فيديو. باي.